السلام عليكم اخوتي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ شكرا على الاشتراك ديالكم في القناه. اليوم عندنا درس جديد، سيستيم دو ديريكسيون. غنشوفو فيه لا فونكسيون دو ديريكسيون جلوبال، لا فونكسيون جلوبال دو ديريكسيون، وغنشوفو لي تيب دو بواتي دو ديريكسيون و لي تيب ديال لي ديريكسيون و لي كومبوزون ديالهم ان شاء الله. على بركه الله اخوتي. عندنا la fonction de direction globale. La direction permet de guider le véhicule en ligne droite ou dans les virages. la direction كتخليك تتحكم في الطريق، تمشي في الطريق نيشان ولا تدور على الفيراج. هذا هو الامبلاسمون ديال لا ديريكسيون خوتي. كيكون كريمايير، لا كولون، لا فولون دو ديريكسيون. احنا نشوفو خوتي في لي كومبوزون ديال لي كومبوزون ديال لي تيب ديال لي ديريكسيون، كل وحده غنشوفو لي كومبوزون ديالها. دابا نشوفو لي بواتي دو ديريكسيون. كاين دو تيب، كاين بواتي افيز غلوبيك ايكالي، وكاين بواتي ا ريسيركيلاسيون ديبي. هادو هما لي تيب اخوتي ديال بواتي دو ديريكسيون: افيز غلوبيك ايكالي، ا ريسيركيلاسيون ديبي. هادو هما لي تيب دو بواتي دو ديريكسيون. غنشوفو direction assistée ou les composants d'ILA ou la fonction globale d'ILA. La direction assistée, elle améliore le confort de conduire en tenant le braquage sans demander d'efforts exagérés de la part du conducteur. La direction assistée علاش درت باش يكون واحد الكونفور في الكوندوي، باش يكون السائق مرتاح في الفولون ديالو، في المقود ديالو، وما يديرش واحد المجهود كبير الا بغى مثلا يبراكي في الديريكسيون اسيستي غتجي ساهله. ولكن شحال هادي في لونسيان كانت ميكانيك غتجي صعيبه، غيبقى يدور غتجي صعيب شويه، الفولون تجي قاصحه. ولكن ملي درنا الديريكسيون اسيستي ولا تيحس بواحد الراحه الا كان غيبراكي، ما غيديرش واحد المجهود كبير. Il permet de diminuer la démultiplication de direction. ما غيبقاش الا كان مثلا غيدور جوج دورات غيدورها دور وغتبراكالي ديك الساعه الفولون. بصح هادي في الميكانيكا خوتي كاين غيدور بزاف، غيبقى يدور. ولكن في لاسيستي الفولون غيدور غير النص ديالها، ولا غيدير دوره وغدور. لا ديريكسيون اسيستي خوتي جات راحه للكونديكتور ونقصات عليه داك الدوران ديال الفولون الا كان غيبراكي. غنشوفو لي كومبوزون ديال لا ديريكسيون اسيستي. فيران هيدروليك ا دوبل ايفي نيميرو 1. نيميرو 2 تيج دو كوموند. نيميرو 3 شاب دو ليزون. نيميرو 4 بومب هيدروليك هي لا بومب دو ديريكسيون. 5 ديستريبيتور روتاتيف هو اللي كيوزع الزيت. هادو هما خوتي لي كومبوزون ديال لا ديريكسيون اسيستي. كاين فيران هيدروليك ا دوبل ايفي، كاين تيج دو كوموند، كاين 3 شاب دو ليزون، بومب هيدروليك رقم 4، رقم 5 ديستريبيتور روتاتيف. هادو هما لي كومبوزون ديال لا ديريكسيون اسيستي. غنشوفو واحد لي تيب اخر ديال لا ديريكسيون اسيستي. هذا تيب ديال ديريكسيون اسيستي معاه رادياتور دويل فاش كيتبرد الزيت. عندك ريزيرفوار دويل. 2 عندك رادياتور دويل. 3 عندك بوم دو ديريكسيون. 4 عندك ميكانيزم دو ديريكسيون. 5 فليكسيبل ديال لا طابل. 6 كوندوي دو روتور. هادو هما خوتي لي كومبوزون ديال ديريكسيون اسيستي. لي تيب اخر مع رادياتور فاش كيبرد الزيت: ريزيرفوار دويل، رادياتور دويل اللي كتبرد الزيت، بوم دي ديريكسيون او بومب هيدروليك، ميكانيزم دو ديريكسيون، فليكسيبل ديال لا طابل ملي كدوز الزيت، وكاين كوندوي دو روتور ملي كيشد الزيت كيرجع عاوتاني الروتور.
غنشوفو تيب واحد اخر ديال ديريكسيون اسيستي. هادي ديريكسيون اسيستي فاريابل. الفرق بينها وبين ديريكسيون اسيستي اللي كانت قبل، ديريكسيون اسيستي العاديه كانت اذا طلعت لا بريسيون، اذا طلعت لا فيتيس لا بريسيون كتطلع، وإلا هبطات لا فيتيس لا بريسيون كتعود. حنا شنو درنا في ديريكسيون اسيستي فاريابل؟ هذيك الا كانت مثلا كانت السائق كان غادي بزاف، لا بريسيون غتكون قليله، وإلا كان السائق مثلا واقف في البراكاج غتكون لا بريسيون كثيره. باش نورمالمون حنا البراكاج كنحتاجوهم ملي كنكونوا واقفين، ملي كنكونوا ستاسيونين، ملي كنكونوا غاديين كتجينا لا ديريكسيون ساهله. هذا هو الفرق ما بين ديريكسيون اسيستي عاديه و ديريكسيون اسيستي فاريابل. الى ديريكسيون اسيستي فاريابل الا طلعت لا فيتيس كتعود لا بريسيون، والا كانت لا فيتيس قليله كتطلع لا بريسيون. داكشي علاش جبنا واحد ليليمون سميتو سيرفو ريغولاتور. احنا غنشوفو في هاد الشيما. عندك النيميرو 1 ريزيرفوار، نيميرو 2 بومب هيدروليك، نيميرو 3 فالف روتاتيف، نيميرو 4 فيران انتيغري، نيميرو 5 سيرفو ريغولاتور، نيميرو 6 روفرواديسور. سيرفو ريغولاتور هو اللي كنقلب لينا السونس بينو وبين ديريكسيون اسيستي فاريابل، ديريكسيون اسيستي القديمه وديريكسيون اسيستي فاريابل. سيرفو ريغولاتور هو اللي تيقلب لينا ليسونس. الا كانت البريسيون طالعه، الا كانت الفيتيس طالعه لا بريسيون كتكون هابطه، والا كانت الفيتيس هابطه البريسيون كتكون طالعه. عندك السيركوي الحمر هو لا هوت بريسيون، والسيركوي الصفر هو الباز بريسيون، والسيركوي الزرق هو ديال الروتور. الباز بريسيون هوت بريسيون. هادي هي الشيما ديال ديريكسيون اسيستي فاريابل. ريزيرفوار، بومب هيدروليك، فالف روتاتيف، فيران انتيغري، سيرفو ريغولاتور، رفرواديسور اللي كيبري لينا، الرفرواديسور هو اللي كيبري لينا الزيت. وهاد الديريكسيون اسيستي فاريابل فيها الباز بريسيون هوت بريسيون. هادو هما خوتي لي تيب ديال لا بومب دو ديريكسيون، نقولو لا بومب دو ديريكسيون اسيستي. هذا خوتي تيب واحد اخر ديال لا ديريكسيون اسيستي الكترو هيدروليك بالزيت والضوء، كتخدم بالزيت وزدنا لها بومب الكتريك ولا موتور الكتريك. عندك ان ديتيكتور بوغ لاسيستونس دو ديريكسيون، عندنا جوج ميكانيزم دو ديريكسيون، عندنا 3 ريزيرفوار، عندنا 4 بومب انغروناج افيك موتور دو بومب، عندك 5 اباراي دو كوموند داسيستونس دو ديريكسيون. هادو هما لي كومبوزون ديال لا ديريكسيون اسيستي الكترو هيدروليك بالزيت والضوء. ديتيكتور بوغ لاسيستونس دو ديريكسيون، ميكانيزم دو ديريكسيون هو الكريمايير، ريزيرفوار فين تيكون الزيت، بومب انغروناج افيك موتور بومب باش كتاكسيليري الزيت، باش موتور الكتريك اللي كيدير الزيت كيدور الزيت. و لاباراي دو كوموند داسيستونس دو ديريكسيون، تكون واحد لاباراي ديال لاسيستونس كتساعد الديريكسيون. ديريكسيون عندنا واحد تيب ديريكسيون اسيستي الكتروميكانيك، كتكون من لا كولون دو ديريكسيون، كتكون من موتور الكتريك، كتكون من كابتور دو كوبل، كتكون من ريديكتور، كتكون من بينيو دو كريمايير هو اللي كتجي من لا كولون الكاردون، و لي بياليت. لي بياليت هما اللي كنكونو شادين في البيفو، فاش كدور البيفو كيدور مع ديال الديريكسيون فاش كتبغي دور رويده. هادو هما لي تيب اخوتي. عندنا واحد تيب واحد اخر ديريكسيون اسيستي الكتروميكانيك، لي كومبوزون ديالو كلو الكتريك. لي كومبوزون ديالو كتكون لا كولون دو ديريكسيون، لاربر دو جوان دو كاردون، واحد الموتور دو ديريكسيون اسيستي الكتروميكانيك تا هو تيكون فيها، كيكون فيها كالكيلاتور داسيستونس، تيكون فيها واحد الكوبل دو براكاج ترونسميتر الكوبل دو براكاج، و تيكون فيه الميكانيزم دو ديريكسيون هو الكريمايير.
هادو هما لي تيب اخوتي. كيكون واحد ديريكسيون اسيستي الكتروميكانيك تا هو، تيكون فيه موتور الكتريك، كالكولاتور، ترانسميتور دو كوبل دو براكاج، تيكونو فيه دو بينيون، واحد ديال بينيون ديريكسيون، واحد بينيون دونطرينمون، تكون فيه كريمايير الوسط، تكون لا كولون اللي شاده في هاد الديريكسيون، وكاين واحد ترانسميتور ديال لونغل دو براكاج هو اللي كيحسب ليك الدوره ديال البراكاج ديال الفولون. هذا خوتي ديال اللي كنا شفنا قبيله ديال الالكتروميكانيك. هذا نهاية الحلقة خوتي، شكرا على الاستماع ديالكم.